اختي يعني الجدعانة، اختي يعني المرجانة، يعني في اماني بسكوتي مشرفاك. اخوك بيقول لك ايه الفيوم؟ ها راسي مرفوعه بسببك، امشي يا اختي قدها برجلتك وادبك، لو في شيء في مصر عاجبك شمري بس لاخوك يا علي. يا عروسه لو طلبتي من عينيا هيبقى شيء رخيص عليا، اللي بينك وبين اخوك مش شويه، اخوك وخيرك عليه. افرح انا يا اختي لو يوم فرحتي، لو لفتها كعب دايم مش هلاقي غير حنية اختي. يا بنتي قلبي يا بنتي قالي انت سام. قلت لهم ما جيش والله هيقعدوا يعيطوا. افا يوم يلا بينا يا زين. يا رب المرض ايوه. بعد عادة بعد عادة الناس اللي قاعدة يا رب ما تقف نصيبة يا بتقوم تقف. الناس اللي قاعدة يا رب ما تليك نصيبة ربنا يا بتقوم تقف. بالنسبة للناس اللي واقفه